يا درا كيفاش راح تكون ال résultat تاع البوتوكس يا الزبير؟ علاه كيف ما وليتيش؟ راه ينسى. زبير زبير راه يطيح، زبير، لا لا، زبير راه يطيح، زبير استنى استنى، ما زبير، لا لا، زبير شنو هذا؟ زبير جيب لنا، جيب لنا زبير الماء. دوري. لا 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 لا. قادر قادر، ما قادر قادر. لا لا لا، خلاص. قادر، قادر. تفضل، هذاك هو كيف حقيت زوجي ندبولك الخطوب. زبير. هبطي هبطي. جيب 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 جيب، ماشي انت اللي دير يا عليا، واش راك داير فيا؟ شوف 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 شوف. غمضي عينك، غمضي شوف. عينك. شوف، ما نغمضش عيني، خليني هكا زبير. استنى، غمضي عينك، غمضي. فرطست على بالك زبير، حرام عليك. شوف. استنى استنى استنى. يطيح. لا لا زبير، والله حرام عليك، انا ما عندي والو، ما عندي والو زبير، زبير. شوف شوف، راني نترعب. لا لا زبير، لا لا لا، وراس يماك، استنى استنى، نشري لي زبير. لا لا لا، la cliente هي تحت تشوفك شهر. لا لا، خليها تشوفني. قدي. بيت عمرك. هكا عندنا. Non، ما خرجش عليك البوتوكس يا خالتي بوعلام. ارمي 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 ارمي. جيبي لي الماء. شوف شوف شوف، تعالي، شوف تعالي. غمضي عينك، غمضي عينك. وش هذا؟ هاني شفته. Normal. لا لا، خلاص زبير، خلاص زبير، نروح نروح نروح. استنى استنى استنى، كيف مرمت روحي، مرمت كلش، كان ناخذها وخاتمي طاح، كلش طاح، بركا نتمسخر تاعك. بصح بالك problème من عندنا. ما عنديش problème، ما عنديش problème زبير، c'est pas vrai. انت كيفاش يعطولك un produit تسيي فيا ولا وشنو هذا زبير؟ زعما دري درت فيك ثقه. اسمح لي اسمح لي، انا هبطت تحت، انا ما عندي ما قعدني. جيب جيب خاتمي، جيب خزان هذا، والله يتمسخر، والله ما تستاهل. لا لا، ما تحلمش. وخا السنة غاشة من تحت عندك. باش ما يشوفوش، قعدي قعدي. ما نقعدش زبير، خلاص، هذاك هو، نخرج بال perruque. اقعدي هنايا، اقعدي، قطعوا لكم كاع. ما تقطعنيش، ما تقطعنيش، كي شللتو ça y est، c'est bon. حرام عليك يا الزبير، طيحت لها كاع شعرها مسكينه، والله ما حق عليك. ويا خالتي بوعلام غير قولي bye bye le tournage. قطعوا لكم garçon. هذاك هو، مبروك عليا، هذاك هو، مبروك. لا نقطعوش، نحبوا شعري، تقطعوليش، كثر خيرك، merci merci زبير، c'est très gentil. الله. صعبة كي غسلتيه، produit راه خساره. Produit راه خساره، ماشي شعري. جيب تشوف الخاتم، زيد عمر روحك بالخواتم، شوف راني نترعد، راني نترعد. بصح c'est bon، تقدري ديري. ما عندي ما ندير، واش ندير؟ الجال. ايه، كيف من بعد الجال؟ وتكملي les tournages تاعك. والله غير عندك الحق يا حنوني، حتى بعض خموس كان شعرك هو يسبسب بيش. انا ما نحبش نخلط في شعري بزاف. زبير ما يزيدش يطيح. L'essentiel ما تتقلقيش. ماشي ما نتقلق زبير، والله غير نترعد، والله هذا ما كان تمسخر. شوف هذيك اليوم راحت ولا ما راحتش؟ راح امبارح صح ما تزيد دير حتى الوحده، زبير هو بزاف. Non، parce que انا جا عبالك انا من قبل قلت لك سيتو، انا ما سيتو حتى الواحد. ما سبقت فيا انايا ها. قلت فريده باش ال tournage تاعها تخرج. نخرج شابه ونخرج يا زبير، شفت هذا وين جاي يطيح شويه. L'essentiel باش نقول لك فريده. ما عندك ما تقول لي، خطيني انا وراسي يماك، خطيني. والله زبير c'est fini، c'est la dernière fois، ما نخبيش عليك. ما تقدريش ما تجيش لعندي. لا ما نجيش زبير. نقول لك علاش. شوف علاش، شوف وخدتني. نقول لك علاش. وعلى سمعيني مليح. سمع شوف. اسمعيني مليح. Parce que راكي شايفتي في caméra cachée. راح راح، والله الكاميرا مرايا. فريده كريم حاضره معنا اليوم، نحبوها toujours في رمضان. سبيل وكنت ما عمرك. Tournage. Oui. لا صح، ولا غير. خليني نكمل لك، فريده كريمه حاضره معنا اليوم تاني نحبوها. واه يا خالتي بوعلام، الزبير ما سكنوش الجنون، سيد لاباس به، وهذه ما كانت غير caméra cachée ومعنا واحد ما يسأل. والله الكاميرا، والله الكاميرا. الشمس. الرحمن الرحيم. اعطينا كلمه في رمضان. ما كاين والو. اعطينا كلمه في رمضان. والله العظيم غير سكنت انت على روحك، روح القي على روحك، روح يا بيض، يهضر مع المرايا يا شيخ، روحوا شوفوا راجل يهضر مع المرايا، والله غير مريض. سلمي له مكتفين، خاص خونا دارك بعيد الشر. انا نقول لكم كلمه في رمضان كما هو يقول. راجل تسكن، ربي يخرج على خير. إيه. قولي لنا صحة رمضانكم. انا نقول لك صحة رمضانك، انا وليت مهبوله باش نشارك معاك في الجنون. خلاص مهبول، ما تفصليش شعري على روحك. ايه صح، كاينه منها، والله ما تستحي. عند بالي راجل مخلوق تسكن. ما لا، واش نقول لكم، رمضان كريم، وان شاء الله كل عام ويجوز علينا بالخير والهنا. وتحية الجزائر وتحية كل من يحب الجزائر ويحب زبير الجزائري اللي نحبه بزاف. والله يا زبير ما درت فينا، وانت يا زيكو كملت علينا. فخال كبيرة فؤاد وكريمة، ستوديو 62، وخدوني في شعري.